فاطمة الليل. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. السيد الرئيس المحترم، السادة الوزراء المحترمين، السيدات والسادة النواب المحترمين، يشرفني أن أتدخل باسم فريق التجمع الوطني للأحرار في مناقشة مشروع قانون رقم 1702 يغير ويتمم الظهير الشريف بمثابة القانون الصادر بتاريخ 27 يوليوز 1972 المتعلق بنظام الضمان الاجتماعي. وإن فريقي ليثمن مسلسل الإصلاحات التدريجية العميقة التي قام ويقوم بها الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي رغم الإرث الثقيل للاختلالات الخطيرة التي عانى منها لسنوات طويلة، والتي كانت موضوع تقرير مفصل للجنة التقصي البرلمانية والافتحاصات اللاحقة له شأن العديد من الخروقات في السنوات السابقة مثل BNDE، CH، النجاة وغيرهم. لذلك فإننا نتتبع بإيجابية وتفاؤل مخطط التحديث الطموح 2004-2006 الذي وضعه الصندوق استكمالاً لمخطط إعادة تأهيله الذي صادق عليه مجلسه الإداري سنة 2001. وقد أدركنا ونحن نستمع ونناقش البيانات والعروض المقدمة أمام لجنة القطاعات الاجتماعية من طرف وزير التشغيل والشؤون الاجتماعية والتضامن والسيد المدير العام للصندوق الوطني للضمان الاجتماعي، أدركنا حجم وأهمية الأوراش الإصلاحية المفتوحة ومدى المجهودات المبذولة من أجل تصحيح اختلالات الصندوق وبالأخص في مجال نظامه التدبيري وتقوية مؤسساته وإعادة تأهيله وضمان توازنه المالي وتطوير وتحسين وتوسيع خدماته الاجتماعية وتحسين تشريعاته وتنظيماته. سيد الرئيس المحترم، السادة الوزراء المحترمين، السيدات والسادة النواب المحترمين، إننا نعي في التجمع الوطني للأحرار أن تحيين المقتضيات التشريعية التي يتضمنها الظهير الشريف بمثابة قانون المؤرخ في 27 يوليوز 1972 يعتبر إحدى المداخل الأساسية لتمكين الإدارة العامة للصندوق من وسائل قانونية لمواجهة التحديات الناجمة عن مخطط إصلاح وإعادة هيكلة الصندوق وتطوير خدماته وضمان توازناته المالية. كما ندرك في التجمع الوطني للأحرار أن مراجعة هذا القانون شكل مطلباً ثابتاً وحيوياً لإدارة الصندوق وأجهزته التدبيرية وكذلك لمختلف الفرقاء الاجتماعيين والاقتصاديين. وإذا كان ضيق الوقت لا يسمح بمناقشة مختلف المقتضيات الواردة في المشروع، أرى من المفيد أن أركز في تدخلي على نقطتين. النقطة الأولى تتعلق بآلية تتبع ومراقبة تطبيق نظام الضمان الاجتماعي، حيث لا يكفي الاجتهاد في وضع نصوص جيدة، بل لا بد من السهر على مراقبة حسن تطبيقها سواء من طرف سلطة الوصاية الإدارية والمالية أو من خلال تفعيل آليات المراقبة والتفتيش التابعة للصندوق، مع الحرص على وضع ضوابط تحد من الشطط والممارسات المشبوهة في هذا الشأن. النقطة الثانية تتعلق بضرورة تطوير الخطة التواصلية مع المشغلين المشغلين والأجراء بطريقة أكثر بيداغوجية، تلافياً للتخبطات الناجمة عن الجهل بالتشريع
والمساطر المعمول بها. وهنا لا بد من التأكيد أيضاً على أهمية مضاعفة الجهود بخصوص تبسيط المساطر التقليدية ما دام استعمال الإنترنت في مجال التصريح بالأجور رغم أهميته وحداثته يبقى محدوداً نظراً لواقع المقاولة المغربية. وفي الأخير فإن فريقي سيصوت بالإيجاب على هذا المشروع ويتطلع إلى تطوير أكثر لمقتضياته ومكتسباته مستقبلاً إدراكاً من أنه يندرج في إطار مشروع أوسع لتطوير مؤشرات التنمية البشرية ببلادنا. وبالمناسبة نهنئ الطبقة الشغيلة ببلادنا بعيدها فتح ماي على هذا المكسب الجدير بالتنويه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا للسيدة فاطمة الليلي.